نانسي عجرم وخلال حفل أمل بلا حدود. هالسنة العيد غير وفرحته كمان، عم نحتفل بالقليل وكل واحد ببيته مع أقرب الناس أو لحاله. العالم يلي منعرفه عم يتغير مرة جديدة، والشعب العربي اللي مرق بكتير مشاكل رح يضل صامد جاهز وموحد على الأكيد. يمكن في حدود بيناتنا، بس نحن منعرف انه كلنا قلب واحد أقوى من كل شيء. تعالوا نتأمل ببكرة أحلى ونضل قراب من يلي منحبهم ومن يلي بعاد عنا. خلونا ننبسط ونتشارك بيلي عنا إيه. الطيبة والحب دايما بيربحوا، وسوا فينا نخلق عالم كتير حلو. بهالكلمات المؤثرة بدأت الفنانة اللبنانية نانسي عجرم حفلة اللي حمل عنوان أمل بلا حدود. بدأت الحفلة بأغنية قلبي يا قلبي، وشهدت الكتير من أغنية نانسي المميزة ومنذكر منها عم بتعلق فيك، بتفكر بإيه، حلم البنات، ما تيجي هنا، الدنيا حلوة، بدنا نولع الجو، وختامة مسك كان مع أغنية يا غالي. منذكر انه الحفل كان بيحمل توقيع المخرج سمير سرياني.